واش قلت لي؟ واش به الشوربة تاعك؟ الشمعة ما تشدش، يشعل ويطفى، نحي يديك يطفى. كي تعبز تشد، هذا problème. نحي يديك يطفى. Voilà، هذا problème بزاف يشكو منه. Donc نفهموهم المشاكل اللي يكونوا فيه. دقيقة نشعل الشمعة ونعاود نكمل. رانا شعلنا الشمعة. احنا toujours نقولوا الحاجة الأولى اللي تشوفها، تشوف الشمعة تاعك إذا تقيس thermocouple في المسمار هذاك، إذا كانت ما تقيش ما تشدلكش الشمعة. هذا الاحتمال الأول. واش دير إذا لقيتها ما تقيش؟ تنحي هذا، تنقية، تنيطوايي، يكون فيه من داك الرتيلة عفايس هذا المغلوق. Donc هكذا هذا ال chauffe-bain راهي تقيس في ال thermocouple، يعني مشكل ماهوش في هذا ال tuyau ولا في ال bague ولا مبوشي. Donc المشكل راه يكون في ال klixon. Donc نروح واش ندير؟ نحي الخيوط، نشانتيهم ونشعل. اذا شدت نعاود نروح نشري klixon واحد اخر ونركبه، واذا ما مشانتيت وما شدتش نروح نشوف bobinage، واذا bobinage لقيته مليح ولا عيان نبدلو باينه. اذا لقيته مليح نروح نبدل thermocouple، يعني يكون مشكل فيها هي تما هي الاخرى كامل اللي تبدلها. ها نحيت يدي طفات. انا جيت نشوف klixon لقيتو شغل مواسي، واحد مراكب الفوق واحد لتحت مخلط. Donc واش راح ندير؟ نركب klixon هكذا. نحيت هذا لقيتو يعني كان راكب à peu près. هذا تاع ال cheminée وهذا خاطي cheminée، هذا تقدر تستغنى عليه اذا كانت دعوة cheminée مخدوم بها، بصح هذا ما تقدرش تنحيه، هذا toujours لازم تركبه، خاطر هذا هو ال sécurité تاع ال bloc. اذا بلوكا بقى ال bloc تاع الغاز مفتوح وصرا مشكل، هذا يطفيه كي ال température dépasser الحد تاعو يكوبي كاع الغاز. بصح لو كان يكون مشانتي يقدر يتشعل النار. Donc نسيي هكذا، انا ركبتو ونسيي بلا ما نكوبي. كيف كيف ما شفتش. نعاودو deuxième fois. هي شدت، كي تسخن la bobine تشد. افتح تشوف سخون هكذا. Pression ناقصة. شوف pression. نشعل هذا عاد. شعل شعل، هاي يحوس يشعل و... نجاوب شنو اسمه الشيخ السيار. السيار لا. نجاوب السيار. جايروا لي ومن داك تفتح سخون كيما دوك ما شعلش. اسمح لي، من داك هادو يديروا مشاكل راك تنقيهم. ساعة ساعة نقيهم. ايه هذا ثاني يدير لك مشاكل. حبشي تفتح. ما شاعل. الصيف نقصلو maximum سخان، خليه هكذا.